Responsibility. Armand. Armando. I'm back again يا عيال. يا ما ينفع التحكم مع الوطنية، ايش ما سويتوا نهايتكم على انتهى لأن جينا يا الكويت من بغداد بتحمل قوافينا، عبيناها بفلوات وغنيناها دسات محملة بال punchline الكادكم يا عاهات. لكم من يوم دخلتوا للراب وفي غنيتوا ما شفنا منكم غير الفشل واسمه ما حييتوا، والحين قدامنا جيتوا حالكم شو تهدوا حرتوا، لأن نختلف عن كل من طيب عديتوا. يا توربل كلامك الفاضي تريد تعديني، ما تشوف بعينك يا ابن القحوة وين توانا ويني، مسيرتك ما تشارك والحطة تنبع بالفشل، لأنك من يوم غنيت ما تطورت اسلوبك ممل اساسا. تعبت وربي من كثر ما هنتك، كل اغنية تخرج بيها يزداد اكثر فشلك. افهم يا غبي موضوع ما صعب بالتفسير، اعرف نفسك تعديني بس تبي رضا كبير. ارماندو انا يا الفقرية، ما ينفع التحكم مع الوطنية. انا يا الفقرية، ما ينفع التحكم مع الوطنية، ايش ما سويتوا نهايتكم على يدي، اطلب وصلكم وقت الساعة الخليجية. وسيطرتي يا تسع مع السيتي، ارجع ايام الماضي اذكركم بهاناتي، اساسا يا قهوتي شقد انتك ما شبعتي، حظ سيء جدا بالساحه دخلتكم اسلوبك مو الواحد بس تقعد بيه وتسقل، لي رقصك خالي من التجرح وانا لي رقصي حنظل، فرقانك دور نفسي وانت تقلد لي ايفل، جريمه انه يسووك معانا ويحسبونك رابر، فلوك صفر لسه ما ضابط وزنه بحر، فلو يفر عقلك لانه مالي عبر، شدوا الهمه يا غجر قدامكم عزرائيل، يا اما الموت او الخساره مالكم مني مفر، يحتاج لكم اعاده في التنظيم يبيلكم rest، اترك اسلوبك اساسي حاول تغني ويست، فلوك copy paste وانهى في هذا الجيست، كلامك ما يجيب سطر من كلام اللي بال test. فقولي حالكم يا الكويتية، بعدين تعالوا تحدوا اسمي يا عطية، من يوم بديتوا واساليبكم هي هي، حاولوا تنوعوا فيها من اغنية لاغنية. فقولي حالكم يا الكويتية، بعدين تعالوا تحدوا اسمي يا عطية، من يوم بديتوا واساليبكم هي هي، حاولوا تنوعوا فيها من اغنية لاغنية. أنا يا الفقرية، ما ينفع التحكم مع الهلزونية، ايش ما سويتوا نهايتكم على يدي، اصلا بتصدكم وسط الساعة الخليجية. يا الكويتية، يا ترمل تصحى لان الفشل باين عليك من زمان، ولا لحظك نفس العابط رابر فيك، مجرد صوتي نازل على البيت وذاكر اسمك، هذا استفادة لك بمنتدى ربا يفكك يا فاشل، لا تسوي لي فيها من لابد يرحم، شوف لك كلمات جديدة على لحنك تجي ترهم، مالي تسوي لي ندم اخرها راح تتندم، وتخرج اعدام على ايدي اعدام بضرب الجزم، يا.